البنات السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هاديه؟ كلشي لاباس؟ هو هذاك وقيلا عرفتوني انا فين كاينه دابايا. هدايا في الجبيعه في درب سلطان. هاد البلاصة زوينة كتعرفوها، فيها العطاره، فيها كل شيء. جيت على قبل طاجين، جيت باش ناخذ واحد الطويجين وعاد غادي نهبط للمعارف. غنمشي ان شاء الله نتريني شوية، نمشي للمسيره. وهانتوما معايا، شوفوا معايا الطويجنات. في الاخر خديت واحد من هادو، والمفاجاه انه خديت طنجيه. شوفوا معايا البنات، تبارك الله عنده داكشي زوين هاد السيد، واثمنه مناسبة. كيبدا داكشي من 30 درهم حتى 120. وغنمشي دابايا la salle ان شاء الله. هنا البنات en face مع la salle كاين هاد الكافي. شحال هادي ما جيت ترينيت، والله الا شحال هادي. قلنا غنجلسو فيه انا والاخت ديالي. عندهم مشروبات. هاد الكافي كتاخدي داكشي self service، يعني كتنوضي انتي كتعزلي داكشي اللي بغيتي. كاين ال viennoiserie، كاين شحال من حاجة، كاين الكيك اللي بغيتي، les crêpes، ولكن كاين شوية تاع الكافي. هانتوما خديت هاد les cookies مثلا. هاد tisane دايرة 45 درهم. وهنا لداخل هذا الكافي كاينين تبارك الله فيه، كيجيو les étudiants تا همايا كيراجعوا، كيجيو اكثرية الناس اللي تيديروا داكشي ديال ال e-commerce، كيبغيو ال concentration داكشي، حيت le coin tranquille. وعاد غادي ندخل في حالي، غندير واحد الوصفة اليوم. البنات بالنسبة للاكله ديال اليوم غتحتاجوا اللي عندك الفلفله خضراء كانت عندك ديريها، كانت حمراء ديريها، كانت صفراء ديري. المهم الفلفله والكفته، الكفتة ها هي عندي، مطيشه باش غادي نديرو la sauce، والروز. الروز راه هو كيتسلق. هادشي اللي كاين هنا البنات. بعد ما انا غسلت الفلفله غنقيها ونحيد الزريعه باش نقدر نعمرها، وغادي نخلي داك الراس ديالها الفوقاني باش نغطيها. هنا البنات كي كتشوفوا ها هو الروز ديالي تسلق صافي، بديت تسلق. غادي نزيد عليه الكفتة، ما غنديرش الكفتة كلها، غندير الكمية اللي غنحتاجو حيت غادي نخلطها مع الروز. وغادي نزيد العطريه ديالنا العادية، الملح، البزار، الكابوس، سكينجبير، العطريه ديال الكفتة. وغادي نخلط كلشي باش نعمر الفليفلات ديالي. بدات ها هو الروز خلطته مع الكفتة والعطريه باش يلا غادي نعمر الفليفلات ديالي. هانتوما شوفوا كيندمجوا العناصر كلها. دابا déjà رويحه فنه طالعه باش شهيتكم فيها، الخير كله عندكم في محلكم البنات. الحمد لله. انا كي قلت لكم المحتوى ديالي هو داكشي اللي عندك، الحمد لله. اي واحد يقدر يشري كفيته. الفلفله حتى هي يا جوج من هنا جوج من هنايا، وانت مطيبه غديوه او عشيوه وكاده كافيه زعما. كذا افراد الاسرة، الا عندك 4 الناس 5 الناس راه كافياكم وشبعاكم وكل شيء، وبنينه كتجي ودغيا دغيا ما كتشدش الوقت بزاف. البنات الفلفلات ديالي ها هما عمرتهم. تصاب عندي هنايا حتى الفلفله الصفراء لقيتها حتى هي زدتها درتها، وغادي نخليهم هكا مازال غنقادهم ملي غادي نحطهم في الطاجين. وهانتوما معايا. والطويجين ب la sauce غيغلى شوية وغنحط الفلفلات. الفلفلات ها هما طابو البنات. نرش لكم واحد الرويحه على من زويناتها، وكلا ساهله ماهله، هو باقي كيغلي. جربوها البنات وردوا عليا الخبار. كنبوسكم بزاف بزاف وتهلاو ليا في ريوسكم.